بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه القناة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. في هذه القناة سأقدم لكم دروسا في اللغة العربية والأردية بطريقة سهلة وواضحة، لكي يستطيع الجميع تعلم هاتين اللغتين بكل يسر وبساطة. ماذا ستجدون في هذه القناة؟ دروسا بسيطة وممتنعة لتعلم اللغة العربية والأردية، تعلم أهم الكلمات والتعابير التي تستخدم في الحياة اليومية، تحسين النطق والفهم بطريقة سليمة، دروسا في قراءة القرآن الكريم والأحاديث النبوية بشكل صحيح، محادثات وتدريبات على المواضيع المختلفة. لمن هذه القناة؟ لكل من يريد تعلم اللغة العربية والأردية، لمن يحب قراءة وفهم الكتب الإسلامية باللغة العربية، لكل من يريد تعلم اللغة العربية للسفر أو العمل أو التعامل مع العرب. كيف تستفيدون من القناة؟ شاهدوا الدروس بانتظام وحاولوا تطبيق ما تتعلمونه. قوموا بتكرار الكلمات والتعابير لتحسين النطق. اكتبوا تعليقاتكم وأسئلتكم فسأحاول الإجابة عليها بإذن الله. ولا تنسوا دعم القناة ونشر الدروس لكي يستفيد منه. وأيضا لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات لكي تصلكم الدروس الجديدة في حينها. جزاكم الله خيرا، ونرجو لكم تعلما مفيدا وممتنعا.